في مطعم وكافيه البردوني اليوم يعني غيرنا اللقاءات، فقلنا اليوم بدنا نكون في مطعم وكافيه البردوني، راح نعرف شنو جديد البردوني. الشيف سامي يعطيك العافية. الله يعافيك، يا اهلا وسهلا حبيبي. طيب ان شاء الله. الحمد لله بخير الحمد لله. شلون البردوني؟ والله تمام ماشي الحال الحمد لله. طيبين اهل لبنان؟ اكيد طبعا. الله يحفظ هالبلد هذا الله يحفظك وشقائنا وحبايبنا، احنا من الكويت نحبكم يا اهل لبنان. ونحن اكثر كمان حبيب القلب. الله ولو يطول عمركم. يا اهلا وسهلا. تكلمنا بس عن اليوم البردوني شنو يقدم، شنو عنده جديد اليوم البردوني؟ شوف نحن هذا مطعم البردوني مطعم لبناني. هلا عملنا منيو جديدة، شغالين على منيو جديدة ما شاء الله وكل شيء تمام. design جديد، اطباق متنوعة، مميزة. نعم. وعم على طاري ال design، منو اللي هالفكرة هذه، منو اللي حطها هال design هذا؟ تحس شيء على جديد على قديم. هلا شوف ك design، يعني انا اشوفه ما شاء الله يعني شيء مميز هال design هذا. إيه. فوق كل هذا يعني رمزنا، رمز الكويت. ايه اهم شيء طبعا اكيد. الكويت. عندك علم الجزائر، عندك علم السعودية، قطر، دول المجلس التعاون. الله يحفظ هالديرة ويحفظ جميع الدول العربية الصديقة. طبعا طبعا. لكن يعني هل الأعلام هذه لها سر معين؟ أكيد. هلا احنا طبعا داخلين على مباراة كأس العالم. نعم. حبينا احنا نحط الأعلام هذه بس هيك تضامنا مع المباريات ومع الفرق الدول العربية. ممتاز. أكيد طبعا، وبنشجعهم كلنا طبعا، بنشجع الدول العربية بالأخص. نعم. وعشان هيك حاطينهم، وأكيد في جماهير رح تجينا وزباين حتتفاعل مع الأعلام ومع الدول. وطبعا كنا بنحب نشجعهم، وبنتمنى انه طبعا الدول العربية تكون من الفائزين بالمباراة الكاس العالم. أكيد أكيد. وكلنا طبعا معاهم يعني ونشجعهم ان شاء الله. نعم، نعم اكيد، احنا ككلنا عرب نشجع جميع الدول العربية، لو واحد يطلع احنا كلنا فايزين. اكيد طبعا. نعم. لكن اليوم انت تقول لي كاس العالم راح يكون في شاشة وفي يعني اكيد في شاشات طبعا، حاطين شاشات وعاملين كمان عرض حلو كمان بالمطعم. بالليل حيكون في عندنا live station بهالجهه اللي عندنا بالمطعم. حيكون في شاورما، حيكون في صاج، حيكون في جريلات على الطاووق، كفته، عاملين combo للزباين. وفي عندنا طبعا عرض كيكات وحلويات. وطبعا يعني ان شاء الله يعني كن كلمنا عن البوفيه. انا قالوا لي الشباب انه في بوفيه، يعني انا ما ولا مرة اني دخلت البردوني، لكن في ناس قاعد تقول لي عبد الكريم كل اسبوع او كل اسبوعين في بوفيه. شنو البوفيه؟ احنا عندنا بوفيه كل يوم جمعه عم يكون في عندنا brunch غداء البوفيه international، وعندنا الليلة المصرية بالليل حتكون عم تكون. وعم طبعا عم نقدم اكلات طيبة ومتنوعة وتشكيله كثير واسعة من الليلة المصرية كاكل مصري. وبالنسبة ليوم الغداء، اليوم الجمعة بكون عندنا غداء international، اكل مختلف من جميع الجنسيات. كل يوم خميس بالليل في عندنا فنان لبناني اسمه محمد العلي، طبعا له جماهيره وله شعبيته وما شاء الله بيكون مفول. المفروض يكون في حجز مسبق. نعم. لتحجز بالمطعم، يعني الأربعاء بالليل المفروض تحجز قبل يوم الخميس. وما شاء الله يعني أجواء رائعة، وما شاء الله يعني بيعمل جو كتير رائع والناس كلها بتحبه. يعني لازم يكون حجز مسبق. مسبق يعني اكيد طبعا مسبق، لانه مستحيل تيجي بنفس اليوم. نحن حاليا بفندق سيدرا، بالسالميه جنب اوتيل السيمفوني. نعم، اي دور؟ بالدور السادس. نحن بمطعم بالدور السادس اللي بصير فيه الحفلات وبصير فيه نعم. البوفيات. نعم. استاذ سامي، اللي ما حضر شنو تقول لهم؟ اللي ما حضر المطعم وكافيه البردوني. والله بحب اقول لهم تعوا جربونا وشوفوا اكلنا وشوفوا قعدتنا. سهرة عم تكون رائعة مميزة صراحة، يعني بالاخص بيكون عندنا فنانين وفي موسيقى، في اغاني، في الزباين بتكون في متفاعل كثير مع الاجواء اللي بتكون، يعني ما شاء الله يعني. وقناة انت متميز، ما تاخذ وما تجي الا للمميزين. مطعم البردوني احد المميزين اليوم. يعطيك العافية وقواك الله. يا حبيب القلب، تسلم، الله يعافيك واهلا وسهلا فيكم. البردوني. البردوني. ما يصير.